ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد كده. اول مره اعمل فيديو زي ده في القناه عندي. بقالي كام يوم كده عماله اسمع عن نوع جديد من المقرمشات او السناكس اسمه بزياده. عمالين يقولوا بيكسب هدايا حلوه جدا، لعب اطفال، بالونات هيليوم، اكسسوارات حريمي، العاب اطفال، مش عارفه ايه، بيقول فيها حاجات حلوه جدا يعني وحاجات براندات. فانا مش عارفه بقى بجد يعني معقوله حاجه زي كده. فروحت مدوره بقى هو موجود فين، شفت اقرب مكان وجبت منه كرتونه بحالها بطعم ايه الجبنه. دي طعم الجبنه. والكرتونه فيها 10 اكياس، الكيس تقريبا ب5 جنيه، فهو ادالنا ب50 على طول. فقلنا بقى ايه نجرب مع بعض كده ونشوف ايه اللي هيطلع علينا. يا رب تطلع حاجات حلوه وما يطلعش مقلب بصراحه وتبقى ضاعت ال50 جنيه على الفاضي. نشوف كده ايه البتاع ده طعمه ايه، كمان برضو الواحد اول مره يجربه. فيلا نشوف مع بعض الكرتونه كده، هنفتحها واحد واحد، نفتحها معاكم ونشوف يا ترى ايه الهدايا اللي احنا هنكسبها، ويا ترى طعمه حلو فعلا ولا لا. زي ما بيقولوا ان هو حلو قوي، ناس عماله تقول حلو قوي وناس بتقول لا مش حلو خالص، واحنا بنجيب عشان ناخد الهديه ونرمي الكيس والكلام ده. هنشوف كده يا ترى الهدايا فعلا حلوه وحاجات براندات زي ما بيقولوا، ويا ترى طعمه حلو ولا وحش. خليكم معانا. يلا بينا بقى نفتح الكرتونه مع بعض كده واحده واحده. يلا هنفتح بقى مع بعض الكرتونه. معانا هنا باسكت كده هنحط فيه الهدايا اللي هتطلع، ومعانا برضو ايه علبه مناديل اذا احتاجنا ننضف ايدينا او حاجه. يلا مع بعض نفتح ايه الكرتونه. يا ترى الهدايا هتبقى ايه؟ يلا بينا. لا ده الكيس شكله كبير بصراحه، علبه كامله اهي كلها. شوف الكرتونه، لا الكيس كبير اهو. دي الاكياس معانا اهي، ادي اول كيس. يلا نفتح اول كيس، يلا بينا يلا بينا. ها يا ترى ايه اول هديه، يا ترى ايه اول هديه. اول هديه معانا ايه ده؟ دي ايه دي؟ دي واو، عربيه واو جميله جميله. يلا بينا نشوف الايه اول هديه معانا. يلا اول هديه معانا العربيه دي. على فكره هو يعني الكيس ب5 يعتبر 5 جنيه، والحبه اللي فيه اصلا دول ما يجوش ب2 جنيه، فاحنا يعتبر كده دافعين تمن الهديه اصلا يعني مش حاجه هديه يعني، الا اذا كانت بقى هدايا غاليه قوي دي حاجه تانية بقى. يلا تاني كيس بقى مع بعض، نشوف تاني كيس مع بعض يا ترى هيطلع فيه ايه. ايه ده؟ دي ايه دي؟ دي ايه دي حاجه كده ايه ده؟ ايه ده يعني؟ حاجه خشب كده ايه اللي بفكر فيه؟ بيفكر في ايه بالظبط؟ مش عارف. يلا ادي تاني حاجه. فكره الكيس فاضي اصلا يا جماعه، ما فيهوش اساسا بتاع يعني، ما فيهوش شيتوس ولا فيه اي حاجه خالص. ده حاجه تضحك. ده تاني كيس. يلا بقى تالت كيس على طول. يا جماعه الكيس شكله تقيل كده، تفتكروا فيه ايه ده؟ دي حاجه كبيره، ممكن يكون في نضاره ولا حاجه. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه دي؟ ها ده ايه ده؟ عربيه ولا لا قطر؟ طلعت قطر. دي ايه دي؟ تالت هديه؟ تالت هديه ولا رابع هديه؟ دي تالت هديه. قطر. يا جماعه الكيس فاضي اساسا. ده ايه ده كده؟ ايه ده؟ تالت كيس. ننضف ايدينا بقى احسن كده، ايه كده يعني البتاع ده مزيت وحالته حلو. ماشي. رابع كيس معانا. يا رب ها تطلع ايه، هو مهوي يعني المفروض. ها لا حول ولا قوة الا بالله. يا ترى ايه؟ ايه دي؟ ده عبارة عن ايه دي؟ شيتوس ده ايه ده يعني؟ ايه دي؟ مش عارفة دي ايه دي. نبقى نشوف كده في اخر الفيديو. يلا احنا ايه ده الكيس رقم كام؟ ده 4. نقفل كده ونشوف اللي بعد.
هات اللعبه دي نحطها مع اخواتي. ممكن افتح انا كيس. لو فتحت انت الكيس هيحصل ايه؟ جايز نلاقي حاجه كبيره يعني. طيب يلا تعال يلا. ها. طلع ايه؟ مسدس ايه بالظبط؟ مسدس ميه. مسدس مي. خلاص اكمل انا بقى. بس جبنا باسكت كمان بقى عشان نحط فيه الهدايا. بعد الهديه دي طلعت ايه؟ مسدس ميه. المسدس ده اخره 5 جنيه والله العظيم. يلا ده الكيس رقم كام؟ 5. ها بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة. نفس اللعبة اللي انا مش عارفة ايه هي اصلا. دي ايه دي؟ دي ايه تقريبا؟ دي بتتحط عربية، تحط وتتزق كده. ماشي يلا ريحته يعني. يلا ننضف ايدينا بجد يعني. مش عارفة ايه ده. ادي ايه؟ سادس كيس. ها خفيف برضه ده من غير حاجة تقريبا. ده ايه دي؟ دي حصاله. ده عبارة عن ايه بالظبط يعني؟ مش عارفين الصراحة. ما نعرفش دي ايه. دي حاجة ملهاش وصف يعني. يلا ده الكيس الكام؟ 8 كيس. شكله يعني حاجة يعني 8 كيس. لا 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 مش معقول، مش مصدقة. بالونة. بالونة هيليوم تقريبا. نفتحها كده ومقفلينها بتاع، ولا بالونة عادية شكلها تطلع على يعني حاجة كده يعني ملهاش يعني وصف. ترى ايه دي بالونة ايه؟ مكتوب عليها ايه دي؟ ايه فين بزيادة؟ بالونة ايه دي يعني بالظبط؟ لا ده طلعت مش بالونة اساسا. ده عوامه. صح. مش عارفة دي ايه. دي ايه دي؟ عامل زي بتتحط اللي على الرقبة كده وانت مسافر. البتاع اللي بتبقى على الرقبة دي. حول الله يا رب. ما هنشوف، نبقى نكمل في الاخر نشوف دي هتطلع ايه. اي حاجة طلعت. الكيس التاسع يعني. هما اتنين شكلهم اهوى من بعض. لا في نضارة ولا في اكسسوري اللي مش عارفة عامل ازاي ولا حاجة. لا حول ولا قوة الا مسدس برضه. يلا حلو. طلع برضه مسدس برضه. يلا نقفل الكيس ده. اخر كيس بقى واللي شكله كده هيبقى خيبة الامل راكبة جمل برضه. مفيش فايدة. وبعد كده ندوقه بقى نشوف ايه. هي خيبة الامل. دي ايه دي؟ دي ايه دي يا جماعة؟ دي نضارة فظيعة. ده ايه ده؟ هنفتح. ده اخر كيس. فين الاكسسوارز البراند فين؟ نكمل. تعالوا بقى نشوفوا كده مع بعض. ادي الحاجات اللي طلعت لنا كلها. ادي الهدايا كلها. وادي دي بقى الحصيله بتاعت الكرتونه. ادي الهدايا الاكياس اهي. وادي الهدايا. هنشوف بقى الهدايا كده مع بعض. نفتحها كده ونغسل ايدينا ونتفرج عليها واحده واحده في الاخر. بقى الحاجات الاكياس اهيت بتاعته. وهي فاضيه اصلا الكيس يا جماعه. اصلا ما فيهوش حاجه اساسا يعني. ده اخره جنيه زي الكيس بتاع الويندوز كده يعني. فانت يعتبر 4 جنيه انت دافع تمن الحاجه اساسا اللي انت اشتريتها يعني. نشوف بقى الالعاب مع بعض. دي بقى يا جماعه كل الهدايا اللي احنا كسبناها. دي طلعت على فكره الوان يعني. في كل لون بشكل اهو زي كده. تحدي يجي 6 ساعات اهي. طلعت الوان اهي. طلعت علبه الوان جميله. نقفلها كده تمام. ودي مش بتاعه دي. مش عارفه ايه دي لعبه برضو. هنعتبرها يعني لعبه. ماشي. وعربيه ولا قطر. قصدي قطر بفتله هنا من اللي هو بيتزق دوت وكده. ونضاره طبعا حدث ولا حرج يعني. ماشي.
عربيتين وبتاع كده، المفروض معرفش دي ايه دي اساسا، دي هنقول عليه طابلو ولا اي حاجه، ومسدسين ميه وبالونه هيليوم. دي كده الحاجات اللي طلعت لنا في الكرتونه النهارده. مش هجربها تاني. والبتاع طعمه على فكره يعني لا مش لطيف قوي يعني، معقول، بس ريحته بصراحه صعبه جدا يعني، مش لطيف قوي في الاخر لما تيجي تاكل حاجه ريحتها مش لطيفه كده، حتى لو طعمها معقول يعني. بس فدي الهدايا كده، اشوفكم على خير.